السلام عليكم وكل عام وانتم بألف خير ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد كما خليتكم غادي نتلاقى بكم ان شاء الله. قبل ما نبدا معكم الفيديو فيه بزاف حوايج شابين وافكار غادي يفيدوكم. باغ قبل ما نبدا يا ريت اللي عزني ويبغيني يدعي لخالاتي ورجالتهم وبناتهم راهم مرضى، ربي يشفيهم ويطول في عمرهم وما يشوفوا الشر ان شاء الله. دعوه القريب مستجابه ان شاء الله. كما كنتو تشوفوا دروك هادو لي زيتيكات اللي شريتهم سبيسيال بوغ هادو تاع لي زيبيس. انا كنت دايره غادي نقيه كاع معكم هذا التيغوار. كنت هادو تاع لي زيبيس البنارات ولا الاخر فيهم هاد الكحلين كنت شريتهم هذه لونطون، بصح دروك انا كي لقيت هادو في امازون كاين تاع 24 وكاين 48 فيهم مكتوبين فريمون مكتوبين كاع لي زيبيس. عندك غير تلصقي وخلاص، يعني الا كان عندك الحرور ولا الفلفل الاسود تلصقي فيه باين مع الديسان تاعو يسون بلوس براتيك. دونك ما تضلي تكتبي ما تضلي تكسري راسك كي ترفدي البناره تعرفي اش فيها. هنا نقيت كما راكم تشوفوا الحاله بالخل الابيض كما قلت لكم والماء سخون وليكيد فيسال. ديروا توجور واحد القرعه وتخلوها سبيسيال كل خطره تخدموا بها. الا كملت عاودوا ديروها تنقوا بها بارتو الا ما كانش عندكم لي برودوي. انا هذا ونزيد لي برودوي اون بليس. نقيت كل شيء مليح كوم يفو. الا ما بغالكمش يطير الكركما باسكو الكركما سي امبوسيبل دي فوا ليطير، ديروا ان بتي بو دو جافيل وديري ليكم ما تغسليش بها هكا وتنقي بارتو كما راني تشوف فيا ندير. نقيت التيغوار تاعي رجعت في الطابله وسقمت معكم لي بواط الاخر. هنايا نقيتها مليح ونشفته وخليته ورجعت لي بواط. قلت لكم عندي شوفوا شحال عندي، كاين اللي ما سحقهمش تري درت لو تري. هنايا كما راكم تشوفوا هادو لي زيتيكات كي جا شريتهم امازون. قلت لكم يسون 5.99 6.99 باسكو شريتهم هادو يا ماما. القرنفل عندك كاع ويبقاو لك 12 ولا 24 جو مغابل با بلا ما فيهمش الاسم ما فيهمش الاخرين انت تبغي تكتبيهم بفوتر. الا بقاو لك زياده ها هم هنا ديري ولا تخرجي تابريمي من الانترنت لي زيبيس نوعيه الايبيس وتلصقيهم. يعني بقى انا مسحتهم كاع كما راكم تشوفوا نظفتهم مليح اللي كانوا عندي قدم وعرفتهم بلي ما شداش حال عندي. تعرفه انا ثبتها كيفاه. خطره كنت برا وولدي عيط لي بغى يطيب قال لي مامو اليو كوري. قلت له راه في التيغوار سي فري. دونك مالغري تا ولا يحوس ابري جو ريغاردي سور الانترنت انا وياه اون وصلت هادو لي زيتيكات. قلت بوكوا با قال لي مامو كوم سا سي فري. دونك حنا كاع الا ما تعرف فيه راه كيمول في الكوزينه هادو لولادكم اللي بيان سور ولادهم كبار يعني ويجوا للكوزينه ويستعملوا الكوزينه يعرفوا كيستعملوا المطبخ ماشي صغير تطلقي يسرح. هذه هي سبتها الكوري مامون كوري. دونك شريت لهم هادو ولا بلي براتيك. دونك كي تحقوا ميم راني في الدار معاهم الا بغاو يدبر راسو يروح يشوف. دونك هنا بديت نلصق في لي زيتيكات. يعني اللي غتكوني منظمه من روحك قلتها لكم وما نعاودها لكمش ونقولها لكم وما نعاودها لكمش. دابا بزوان تكوني غيش ولا يكون عندك دراهم ولا تكوني شباش عندك لا تكون كيما هادي ولا كيما هادي باللي عندك في دارك ديري مملكه ولا ديري قصر. حاجه قليله بسيطه وتنقيها وتسقميها وديريها تبلاصيها بيان كوم يفو في بلاصتها. والله العظيم تجي خير من 1000 هذاك الغيش اللي عنده مانيش عارف دارو كاع بالذهب ما تبي حتى حاجه تشارمي وما كان حتى حاجه اللي تخلع. سي لا فيغيتي مانيش نكذب ولا نجيب. هذه يعني قاعده وناس بكري قالوها قبل ما نقولها انا. يعني البساطه والقناعه هي كل شيء، هي مفتاح الفرج، هي مفتاح كما نقول لك حتى مفتاح تاع الجنه تاعك. يعني واحد يكون بسيط ويمشي على قدو ربي والله دائما يبارك لك ويزيد في عمرك. كما راكم تشوفوا هنا درت لي زيتيكات تاوعي راني نلعب عجبوني وليت تك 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 نلصق ونلعب. من بعد رجعت للتيغوار تاعي رجعتهم كاع في بلاصتهم ولاو يعرفوا كل واحد دروك غير يستحق ايبيس ما يعيط لي ما يقول لي ماما سايليو. دونك بغاو حاجه هنا قعدت نشم مليح شفت حاجه يعني قديمه وفاتت الصلاحيه تاعها بيان سور نعرف صوالحي قصت كل شيء وبدلت باسكو ديجا شاريه. شوفوا كي جاوني بلوس براتيك
وراني هنايا كيما يقول لك هذه درت المرحله الاولى، وبعد لا ما عجبونيش تقعدي هكا تناقشي في روحك، لا نديرها هكا لا ما نديرهاش هكا، وانت يا صاحبه البيت وانت صاحبه الاخر وانت تعرفي. انا درتهم ديريكتوم واحد الكازينيير وديرتهم واحد الكوشه. هنا نرجع معكم نوريكم واحد لاستيس لي سوبر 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 براتيك. باغ اكزومبل تشري قرع، انا شريت هادو تاع ليمونات، مشينا شريتهم راجلي يشريهم. دونك القرع هادو يتباعوا عندنا، على بالكم وحدها تتباع 1.50 ولا 1 والله مني. دروك حنا شينا فيهم ليمونات، دونك ما نقيسهمش انا ونستعمل فيهم، ندير فيهم الزيت، يعني دروك ولاو يستعملوا فيهم الزيت. باهي يدير لك هذاك الكاعط وما يبانوش بلي تاع ليموناد ولا حاجه، دي دواء تاع الزجاج، لو برودوي تاع لي فيتر. هذاك الدواء تاع الزجاج نقوا به الزواج ديالنا، ديريه بارتو في القرع ولا اي حاجه عندك بالناره، ولا ديري فيها الدواء تاع الزجاج وردي على خيطك مع شويه محامي، والله العظيم لا يطيروا لك فاسيلمون، ما ينغبنوش. شوفي سي فغي طيريهم هكا شويه تحكيتو، ماشي كيما تقعدي طيري. قلت لك تقعدي شوفي طاروا لي فاسيلمون، يعني اسيس مش تاعي انا، لا شتها جبتها بارطاجيتها معكم. انا كي نعرف حاجه تاعي انا نقول لكم تاعي ماهيش تاعي، شتها يعني وعجبتني وسيتها وايتي افيكاس، قلت لكم جربوها. الدواء تاع الزجاج اي بالناره بغيتي ديريها وبغيتي تستعمليها يعني، ومهما يعرفوش بلي بلي بالنهره، يعني تجي تعاودي لها الاستعمال في حاجه واحده اخرى. هذوك القرع نعمر فيهم الزيت، اوليو ندير لي نشري فيهم انورو، ربحتهم شربت ليمونات وقرديت القرع. هنا مي راكم تشوفوا، هنا كي راكم تشوفوا هذا التيغوار الدوزيام تاع لي كوفير ولا المغارف الفراشيط. قلت لكم كل يوم ندير حاجه، كل يوم ندير حاجه ليسونسيال، نقعد في داري ونخمل. سورتو دروك راه الكوفيد لا باغون 4 راهي دخلت، راهي لا اله الا محمد رسول الله يا ربي تيستر. دونك واحد يقعد في دارو سي ميو كي يدير لي يجي في المرض ينقي خطره ينقي حاجه، يخمل حاجه، يرتب حاجه. دونك انا بلا كوفيد يعني هذه دائما عندي انا قاعده، سواء كنت خدامه ما كنتش خدامه، دائما عندي حاجه نديرها نقتل الفيد، و ميم طون ما نبغيش الصوالح يتراكموا عليا. انا من وحده ما نبغيش الصوالح يتراكموا عليا، نبغي كل حاجه في بلاصتها. مي الله غالب، هذه هي الدنيا، واحد يلهي روحو ويشغل نفسه، ما يديرليش يدور يضيع في الوقت، باسكو ماذا ما تضيعوا في الوقت. ونزيدكم حاجه بزاف، باسكو كاين بزاف اللي يقول لك الوقت ما شقدني مع الصباح، كي تنوضي على 10 ولا 11 بيديري ولا 9 كاع اصلا شا غادي ديري، تقولي عندي ان بيبي وش غادي ندير وش غادي ندير وش غادي ندير. انا والله الحمد لله يا ربي ولادي كبر مازال راني نبكر بلي تزوجت نبكر يعني نبغي نقضي صباحي في ليت ساعه، يعني 10 ولا 11 نكون كملت ندير فطور، يكون كيما هنايا كما تشوفوا هادو كان نقيتهم ووجدتهم في بلاصتهم يتو. قبل كاع ما نبدا يعني كنت باغي ندير كسكس ولا طعام، درتو نصبتو وخرجته ونشاركه معكم على السريع. وشوفوا هنايا كي جاو كلشي بلو براتيك. هذه راني مازال ما قلعتلاش التيكي تاعها، راهي بانت لي هذا وين شدتها دوك نقلعها. شوفوا كل حاجه دونك ومالغري تو سا سقمتهم كيما هكا، ومازال دوك نعاود ما تحسونيش كاع اش غادي نخرب واش غادي ندير. ليسونسيال نلها في داري وفي ولادي، ومام ولادك يتعلموا منك، كيشوفوك نتيا اوكيبي في دارك، يوكيبو صوالحهم ويتعلموا يديروا صوالحهم ويتعلموا يديروا كل حاجه. هنا رجعت للطعام، درت طرف اللحم. القرع اللي قلت لكم هاني منهم هادو واحد اخرين كانوا ديجا من قبل معمرتهم زيت راني شاركتهم معكم. الخضره تاعي كنت ديجا قطعتها هنا 7:30 ولا 8 راني ديجا نرمي في طعاميه. 9:30 تاع 10 راني مطفيه عليه، صاي نسيتو قلعتو من راسي. الفطور قلعتو وخرتو للحشا، صاي سي بون يعني ندور على شغل الدار. يعني جو سي با لو باساج راني شاركت معكم لو باساج. عندي هنا شوفوا الحمص دايرته في دي بتي ساك، غادي نشاركه معكم، صبروا عليا. فاني وحده قالت لي ديري لي لا جينواز وديري لي باتيسري، قارعي لي فوت عليا اوت. علاه نقول لكم قارعي فوت اوت، ولادي راهم فاكونس وراني خدامه اي او ميم طون غادي نخرج فاكونس، راني باغيه نبوزي راسي. ما نكذبش عليكم، افيك الكوفيد افيك بلعوا علينا، خرجوا دخلوا ديروا ديك ما كاش الجزائر واحد راه والله العظيم ستريسي فاتيغي مورالمون. ماغري تو سا راني نلها في داري وفي صوالحي، مي توجور لو ستريس تاع لو سيرفو يلعب لك المخ فيزيكمون. رانا مرضى فيزيكمون، يا حنايا عايشين احنا عيانين مروحنا. صافي 2 زون راهم بلعين علينا، تخرجي وانتي خايفه، تدخلي وانتي خايفه، تهضري مع واحد وانتي خايفه، توشي حاجه وانتي خايفه. ربي ستار.
سي بوغ سا قلت لكم الهاو في دياركم، قالوا لكم ما تخرجوش، قعدوا في دياركم، نقوا دياركم. جوسي الفيديو قتل، ماشي التلفزيون هي كلشي، وماشي البورطابلات لي ريزو سوسيو هما كلشي. كاين الف حاجه كنت تفتشيها في الدار ديريها وتلهيها، هضري مع ولادك، جمعي مع ولادك، جو سي با. هنا كما راكم تشوفوا هنايا عندي هذه سبيسيال تاع الكسكس، هذه اللي عندها اليد خير من الزوير. وعندي هذه جبتها لي واحده حبيبتي ربي يخليها ويطول في عمرها، تونسيه كي مشات لتونس يا مو تعرف من وين ترى عندي، قالت لي سبيسيال تاع الكسكس. وعندي هادو زوج الغرافات اللي باليد ديرتهم سبيسيال وسي تاع الكسكس، كنت شريتهم من ايكيا مدروك والله ما نعرف. شوفوا كملت كسكسي وجدته وغطيته وقعد حامي في هذيك الطنجره، رجعت للاسبيراتور اسبيريت، والكسكس راه قدامكم، يشهي شهيتكم في الجنه، ما شاركتوش معاكم ميم طون، درت شويه بغرير ما شاركتهش معاكم، غير عطيتكم هكا افكار وتحميس، حمستكم هكا يعني شان ندير في داري تو. كانت وحده قالت لي ما تقطعيش علينا ديرينا يوميا، ما سخيتش الحبيبه ندير لك كل يوم، من لا غالب ظروفي ما تسمحليش كل يوم مع خدمتي داري ولادي، راني نحاول نخطف لكم هكا فيديو ونديرها لكم. شان نقول لكم ما تنساوش خالاتي ورجالتهم وولادهم ربي يشفيهم، ودعوا لهم ادعوا لهم ربي يشفيهم. نحبكم جميعا، ما تنساوناش من صالح الدعاء، ابوني جيم، بارطاجوا القناه لو كان فيها اعجاب وفريمون راكم تستفادوا يعني. وشوفوا باري كي جا شهيتكم في الجنه. بغيتكم تتلايموا عندي ونديروا قصره وقاعده، مي الكوفيد ما خلاناش نتلايموا ولا نديروا قصره ولا قاعده، ما عليه. نحبكم في الله، قلت لكم ما تنساونيش صالح الدعاء، ان شاء الله يا ربي كاع اللي مريض ربي يشفيه، ربي يشفيه ويبعد علينا هذا الوباء. التزموا بيوتكم، التزموا بيوتكم. نحبكم جميعا، سلام.